هاد الكراتان مستحيل ما تجربوش، وصفه سهلة مهله بزاف بنينه، تعطيكم كمية كبيرة، تحضروها في الدقيقة 90 في شهر رمضان. فكرة لطبق ثاني، سجلوا الوصفة وبارطاجوها. اول حاجة راح نجيبوا كمية تاع الدجاج نقلوها في السمن ولا في الزيت، ومن بعد راح نضيفوا عليها حبه تاع بصل مفرومه في الناعم ونقلوها المكونات مليح. نضيفوا عليهم سكنجبير وفلفل اسود، وهادو التوابل جاوني من عند مطاحن ابو باران ولا توابل مغنيه الاصلية. هادو التوابل كيما راكم تشوفوا ندير كمية صغيرة يعطوني بنه بزاف هايلة parce que جايين قاطعين. تقدروا نتوما تطلبوا هاد التوابل، ما عليكم غير تتواصلوا معاهم في الهاتف اللي راح نخليه لكم اسفل الفيديو. نضيفوا مكعب تاع مرق الدجاج ولا الملح، ومن بعد راح نضيفوا هنايا زيتوني كنت بدلته الماء شحال من خطره، نمرق ونغطي عليه ونخليه يطيب. بعد ما يطيب الدجاج تاعنا راح ننزعه ونحطوه في صحن، ومن بعد راح نخليو هذاك الزيتون حتى المرقه تزيد تعقد معنا ونحصلوا على هذه النتيجة. هاد الكراتان راح نحتاجوا كمية تاع بطاطا اللي كنت استعملتها توابل خاصة بالفريت، كيما راكم تشوفوا راح يضيفوا لها بنه بزاف بنينه. نخلطوها مليح، ومن بعد راح نديروا طبقه تاع بطاطا، نضيفوا هذاك الدجاج اللي كان طيبناه وقطعناه كيما راكم تشوفوا، وفي الاخير راح نضيفوا هذاك الزيتون بالمرق تاعو. باش الكراتان تاعنا يجينا بنين راح نستعملوا هذه الخلطة اللي فيها ثلاث حبات تاع بيض، كاس تاع كريمة سائله ولا نص كاس تاع حليب، ونضيفوا شوية تاع معدنوس، وما يشقاش تضيفوا الملح parce que الزيتون déjà مالح. نضيفوا الجبن المبشور وندخلوهم يطيبوا على درجه حرارة حتى ينشف هذاك البيض ويتغراتينا الفرماج. وهذه الوصفة تجي بزاف بنينه، ما تنساوش تجربوها وتبارطاجوها.